شوفوا، كل موديل احلى من موديل. شوفوا هذا زين، وشوفوا هذا. انا قاعدة اصور شركة رومانتن للسيراميك والبورسلان واطقم الحمامات. درت السوق، ما بقى محل ما دخلته. صراحة كل محل سعر يختلف عن سعر. النوع اللي ابيه، الصناعة اللي ابيها، مثلا اسباني، لقيته عند شركة رومانتك، وللأمانة سعر أقل من السوق كله، quality وجودة وضمان وكفالة، يعني مميزات رائعة. وشريت منهم ذاك السيراميك الكامل حق المبنى مالي وايضا حق الليوان، وبصراحة كل شيء احلى من شيء. عاد بعدين راح اراويكم اياهم على الطبيعة. شوفوا الحين الالوان اللي دارجة، الرمادي على البيج او البيج على الرمادي. ايش رايكم بهذا حق البيت او المبنى او الشاليه او المزرعة؟ وهذا شوفوا شوفوا شوفوا، هذا اللي يعني شوفوا هذا حق الليوان، تشوفونه شيء ينن. طبعا انا خذيت كذي بس لون افتح. حق شنو يا ناديه؟ بعدين اقول لكم مفاجاه. وللامانة اسباني وسعر ينن، وعطوني حتى اقل من السعر اللي مكتوب. يستاهلون اني اصور لهم واحط شغلهم، والاهم ضمان سريع. ابيكم تجون انتم شركة رومانتك بشويخ، بحط لكم حسابهم بالانستغرام ورقمهم، لان شغلهم عجبني، حبيت احط لهم.